يا جماعة، أنا بالفعل ابن الحاجة اللي أنا بخدمها، اللي أنا كنت مفكراه عيل صغير، خلاني عملت حاجات ما عملتهاش قبل كده في حياتي. هحكي لكم القصة بدأت ازاي. أنا ست متجوزة، عندي حوالي 40 سنة، وعايشة أنا وجوزي كده في شقة أوضتين فوق السطح في منطقة شعبية، يعني انتوا عارفين الأماكن الشعبية دي. وبصراحة ما عندناش ولاد، لأن جوزي وقع وقعة جامدة. يعني كنا بعد ما اتجوزنا على طول وقع الوقعة الجامدة دي. ومن ساعتها جوزي بقى عنده مشكلة بصراحة في ان هو يتحرك، وطبعا في ان هو يخلف، فعشان كده ما كانش عندنا ولاد. مش هكذب عليكم، طبعا انا اللي شايلة البيت وانا اللي بصرف وانا اللي بشتغل. ويعني انا على الكلام ده بصراحة من ساعة ما اتجوزت. واشتغلت بقى يا جماعة حاجات كتير كتير كتير، اشتغلت في مصانع، اشتغلت في مشاغل، اشتغلت في مدارس، اشتغلت في حاجات ياما قوي. واخر حاجة اشتغلتها ان انا كنت ممكن اروح واخدم الناس في البيوت. المهم، وانا في السوق في مرة لقيت واحدة كنت اعرفها، سلمت عليا وعاملة ايه ومخلية ايه. كنت انا في الفترة دي شغالة في المدرسة، اه ومخلية ايه وبتاع، وكان يوماني وسلامات وشغالة فين دلوقتي. المهم رديت عليها وقلت لها والله انا دلوقتي حاليا شغالة في المدرسة، بس المدرسة فلوسها قليلة قوي، وانا بصراحة مش جايبة همها يعني، وجوزي علاجه غالي قوي. المهم لقيتها بتقولي طب انا هقولك على حاجة، انا في واحد كان مكلمني عايز واحدة ست تروح تخدم واحدة قريبته وتقعد معاه. قلت لها تقعد معاها ازاي؟ قالت لي يعني هتبات يا اختي، يعني لها اجازة يوم واحد بس في الاسبوع وتفضل قاعدة معاها طول الاسبوع. قلت لها طب ما انتي عارفة ان هو مش هينفع لان جوزي ما بيتحركش، وانا ما ينفعش اسيبه، حرام عليا. المهم راحت رد عليا وراحت قالت لي ايه، والله خدي رقم تليفونها ولا اقولك، انا هكلمهم ونشوف لو نفع ونحكي لهم على ظروفك، ولو نفع نفع، ما نفعش خلاص. المهم يا جماعة قلت لها طيب ماشي خلاص، شوفي هتعملي ايه وهستناكي تردي عليا. وطبعا كل واحدة فينا خدت رقم التانية، لان الارقام طبعا ما كانتش معانا، انا ما شفتهاش بقالي كتير قوي الصراحة، والارقام ما كانتش معانا. فالمهم تبادلنا الارقام وبتاع، وقلت لها خلاص لو في اي حاجة كلميني. وتاني يوم بالفعل لقيتها بتتصل بيا بتقولي بصي يا حبيبتي، انا كلمتلك الراجل وقال لي خلاص هي تروح للحاجة اللي هتشتغل معاها وتقول لها على ظروفها، وان شاء الله الحاجة ايه تقتنع وتوافق. يا مسهل الحال يا رب. المهم بالفعل عطتني العنوان وخدت بعضي ورحت. الحاجة دي كانت ساكنة فين؟ في كومباوند في التجمع الخامس، تمام. طبعا انا عمري ما كنت رحت الحتة دي بصراحة عشان ما اكذبش يعني. اخدت بعضي ورحت ورنيت الجرس وبتاع، لقيت شاب صغير كده في السن شوية فتح لي الباب. راح قايل لي خير، نعم مين حضرتك؟ قلت له لو سمحت بس كنت عايزاك تقول للحاجة ان انا الست اللي جاية عشان تشتغل. راح قايل لي طيب ثواني خليكي واقفة هنا ثانية واحدة. المهم طبعا دخل قال لها وبتاع، راحت قالت له تمام ماشي ماشي دخلها دخلها. طبعا يا جماعة انا دخلت وسلمت عليها وبتاع، وهي حاجة وازاي حضرتك وكده. ما شاء الله البيت حاجة يعني حاجة تحفة، ما شاء الله الله أكبر. المهم لقيتها بتقولي بصي أنا عايزة واحدة تفضل قاعدة معايا وليكي أجازة يوم واحد في الأسبوع. قلت لها بصي يا حاجة بصراحة أنا مش هكذب عليكي، أنا حاليا بشتغل في مدرسة وظروفي مش أحسن حاجة، وجوزي راجل عاجز بقاله سنين، فانا ما اقدرش خالص خالص ان انا اسيبه لوحده. انا عايزه اقول لك انا لو ما عملتلهوش لقمه ياكلها هو يا روح قلبي مش هياكل خالص. المهم يا جماعه لقيتها بتقولي تمام، طب انتي عايزه ايه؟ قلت لها انا هاجيلك كل يوم الساعه 8 الصبح وامشي الساعه 8 بالليل. قالت لي خلاص ماشي يا ستي، على العموم انا موافقه وما عنديش مشكله، بس هقولك انا اهم حاجه عندي هي النظافه. قلت لها لا والله ما تقلقيش، والله يا مدام انا هعمل لك الشغل اللي حضرتك هتشوفيه وهتشوفي بنفسك وهتعجبك شغلي قوي قوي والله. المهم راحت قالت لي خلاص ماشي وتوكلنا على الله. فطبعا يا جماعة كمان الرقم اللي قالت لي عليه، قالت لي انت مرتبك قد كده في الشهر. فطبعا مرتبي ده قد مرتبي بتاع المدرسة 3 4 5 مرات. عايزة اقول لكم كنت طايرة من الفرحة،
عارفين يعني ايه طايرة من الفرحة؟ يعني ما كنتش مصدقة اللي هي بتقوله. وبعدين لقيتها راحت قالت لي على فكرة انت هتبقي معايا هنا في البيت، هبقى انا وانتي بس وابني بس، لان الحاج جوزي توفى وانا ما معيش غير هو ولد واحد، فان شاء الله مش هتتعبي معانا. الولد اللي هو فتح لي الباب، الولد ده كان عنده مثلا بتاع حوالي 24 سنة مثلا، في الحدود ديت يعني. المهم وبعدين يا جماعة ابنها اللي هو الشاب اللي عايش معاها ده هو ده الوحيد بتاعها زي ما بقولكوا كده. وكان عايش يعني كان عنده شقته اللي هو المفروض هيتجوز فيها، دي فين فوق شقة مامته. بس طبعا هو ما كانش يعني ايه، ما كانش متجوز في الوقت ده، فهو كان معظم الوقت كان بيبقى بره مع اصحابه، وما كنتش دايما بشوفه اول ما اشتغلت يعني. فالمهم لقيت مامته بتقول لي ايه، بتقول لي انا عايزاكي تاخدي راحتك، ما تتكسفيش، انا ابني كده كده زي ما انتي شايفة هو طول الوقت بره، ولو حابب بيرجع متأخر قوي، ساعات بيطلع يبات في شقته. قلت لها يا حاجة ماشي. والمهم طبعا يا جماعة أنا كنت شغالة وزي الفل. عايزة أقول لكم والله والله الست بتعاملني معاملة كأني بنتها، حقيقي كأني بنتها، مش واحدة خدامة مثلا ولا واحدة بتشتغل ولا الكلام ده. وأنا مش هكذب عليكم، كنت بتعامل بضمير قوي، لأن أنا كنت فرحانة ومبسوطة. وعايزه اقول لكم ان كمان بدات بقى لما اخدت عليها شويه واشتغلت شويه، بدات ان انا ايه، اعمل لهم الاكل. فهي كمان كانت بتديني من الاكل ده وانا ماشيه. فعايزه اقول لكم ان انا كنت طايره من الفرحه من موضوع ان هي بتديني من الاكل ده وانا ماشيه. المهم كانت بتوفر عليا كتير الصراحه يعني. المهم اشتغلت وكنت زي الفل وبتاع ومفيش اي حاجة. وابنها دوت كان بيمشي بينزل مع اصحابه، بيخرج من الصبح لحد ايه بالليل. طبعا بكون انا مشيت، ما ببقاش شفته يعني. المهم جينا في اخر فترة كده ما بقاش بيخرج كتير، ما بقاش بيخرج قوي. فالموضوع ده بصراحة يا جماعة كان مضايقني، لان طبعا هو اغلبية الوقت بقى قاعد في البيت، فانا بقى مش واخدة راحتي زي الاول، زي ما اول ما اشتغلت كنت واخدة راحتي على الاخر يعني. فالمهم مش مرتاحاله يعني، اسلوبه كده وقعدته مش طايقاها الصراحة. طول الوقت عايز نعمل له نسكافيه، طول الوقت عايز عصير، طول الوقت عايز شاي، عايز قهوة، تعالي اشتري لي سجاير، تعالي مش عارف ايه. وطبعا يا جماعة انا اصلا ما بطيقش حاجة اسمها سجاير، والله مستحملة الكلام ده، لان يعني انا مش عايزة اخسر شغلانتي دي، لان بصراحة مش هلاقي حد يعاملني كده ولا يديني مرتب زي ده. المهم يا جماعة لحد ما لاحظت ان انا مثلا وانا شغالة ابنها ده بيقعد يتفرج عليا. وطبعا بقيت اقول لنفسي يا بنت لا، يا بنت يمكن بيتهيألك، يا بنت ما تحطيش في دماغك الحاجات الوحشة دي. المهم والله بالفعل هو فعلا كان بيتفرج عليا. اللي اكد لي الكلام ده لقيته جاي يا جماعة وبدأ ان هو يتكلم معايا ويحكي لي على حاجات، يعني معلش يعني مفيش واحد بيحكيها للخدامة بتاعتهم يعني، من الاخر كده. لقيته بيحكي لي عن صحابه، لقيته بيحكي لي عن امه. إيه، في حاجة اللي هو مقرب قوي مني. طب ها عايز ايه؟ بيدخلني في تفاصيل وحاجات يعني انا ماليش دعوة بيها يعني. المهم وتفاصيل كده وحاجات انا يعني انا مالي انا، انت بتحكي لي زي ما بقول لكم على الحاجات دي كلها ليه؟ المهم يا جماعة شبه حكالي عن تفاصيل حياته. وبعدين وانا بسمعه عمالة اقول له معلش معلش يا حبيبي، ان شاء الله هتتعدل، اصبر وان شاء الله الدنيا هتبقى احسن. المهم انت ما تضايقش نفسك، انت مش عارف ايه. ولقيته يا جماعة راح رد عليا وراح قايل لي طب وانتي بقى ايه، ما عندكيش مشاكل في حياتك؟ ويا جماعة عايزة اقول لكم دي كانت اول مرة في حياتي الاقي حد عايز يسمع مشكلتي. والله العظيم حقيقي اول مرة حد يسألني ايه مشكلتك، ايه مشكلتك في الحياة. المهم انا رديت عليه وقلت له ايه ده، هو انت عايز تسمعني؟ راح قايل لي اه، ما تحكي لي وقولي لي ايه مشاكلك في الحياة، يعني زي انا ما حكيت لك كده وشاركتك شاركيني. عايزه اقول لكم ان انا مش حكيت له قصه حياتي، انا حكيت له يمكن من ساعه ما اتولدت لحد اليوم اللي انا شغاله، اللي انا واقفه معاه فيه، مش اللي انا رحت اشتغلت عندهم، لحد اليوم اللي انا واقفه فيه معاه يعني. وعمالين بنتكلم ونحكي ونحكي.
المهم لقيته راح قايل لي ايه ده يا لهوي، ده انتي على كده بقى المشكلة اللي عندي دي ما تجيش فسفوسة في المشاكل بتاعتك. قلت له يلا يا باشا هنعمله ايه، والله يا ابني الحمد لله. طبعا عايزه اقول لكم ان كل الكلام دوت والحاجه نايمه، لان الحاجه طبعا لو صاحيه وشايفانا بنتكلم كل الكلام ده مع بعض وانا واقفه وما بشتغلش وما بنضفش، كانت هتقطع رقبتي، والله كانت هتقطع رقبتي. عايزه اقول لكم طبعا ان يعني ايه، هو كمان يعني بدأ ان هو يقلل من الخروجات ويقلل من النزول ويقلل من الفسح وبقى بيقعد يحكي معايا ويحكي معايا واقعد انا كمان احكي معاه ونحكوا مع بعض. طب بس طبعا الحاجة لازم تكون نايمة عشان زي ما بقول لكم لو شافتني هتبهدل الدنيا. وبعدين لقيته في مرة جاي بيقول لي بقولك ايه، هو انا ممكن اطلب منك طلب؟ قلت له امرني خير. راح قايل لي الشقة عندي فوق مكركبة قوي قوي وعايزك تعملها لي. قلت له حاضر من عينيا، انا عمري ما اتأخر عليك، بس هقول للحاجة وهطلع اظبطها لك. راح قايل لي لا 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 ما تقوليش للحاجة على حاجة، انا عايزك تطلعي تعمليها وحساب الشقة دي هيبقى معايا. قلت له ازاي يعني؟ راح قايل لي يعني زي الناس حسابها هيكون معايا انا، انتي لما تخلصي شغل عند امي اطلعي اعمليها لي كده في ساعة ساعتين وروحي على طول وانا هحاسبك عليه. قلت له طيب تمام ماشي. طيب عايزة اشوف طيب الاول، هشوفها كده هتاخد مني وقت قد ايه. المهم راح قايل لي طيب ماشي. وبالفعل يا جماعة راح قايل لي طيب خلاص انا هطلع وانتي اطلعي ورايا شوفي الشقة قد ايه وشوفي زي ما بتقولي هتاخد منك وقت قد ايه. قلت له خلاص ماشي. المهم هو خد بعضه وطلع، رحت انا طالعة برضو داخلة يعني ايه طالعة فوق، فوق في الشقة اللي انا فيها العادية اللي هي بتاعة الحاجة. طلعت فوق كده ناحية اوضتها اتأكدت ان هي ايه، ان هي نامت وان هي بقت تمام مفيش حاجة، عشان ما تقولش بس ان انا ايه اول ما نامت انا رحت في حتة ولا حاجة. المهم طبعا هو طلع وساب باب الشقة مفتوح وانا اتأكدت ان الحاجة نايمة، رحت واخدة بعضي بسرعة ورحت ايه طالعة وراه. طلعت وقفلت الباب ورايا. المهم اول ما شفت الشقة يا جماعة انا اندهشت، ايه ده في شقة كده؟ رحت قلت له حرام عليك، هو في حد يعمل في شقته التحفة دي اللي انت عامله ده؟ راح قايل لي والله ما انت عارفة بقى انا ما عنديش حد بيجيلي وانا مش متجوز ويعني بكبر دماغي بصراحة من موضوع الشقة ده. قلت له طيب ماشي، بس على العموم الشقة دي عمرها ما هتتاخد في ساعتين، الشقة ما شاء الله كبيرة قوي والشقة متبهدلة بهدلة، يعني دي عايزة لها يوم كامل، وبعدين ما تنساش ان انا لوحدي. المهم راح قايل لي طيب ماشي خلاص. طيب هيبقى يوم كامل ازاي؟ قلت له والله ما انا عارفة، تعالى بس ننزل ولا احسن الايه الحاجة تصحى. راح قايل لي طيب ماشي. المهم خدنا بعضنا ورحنا ايه نازلين على طول. نزلنا، قلت له صعب قوي ان الشقة دي تتعمل في ساعتين زي ما بقولك، فانا بصراحة مش بكون فاضية، فانت تعرف والدتك وتريح دماغك وانا ساعتها والله هطلع وهعملها، بس هتبقى والدتك عارفة ان انا فوق، لان طبعا هحتاج ان انا اعملها يعني ايه في يوم بحاله وانا عندكم. المهم راح قايل لي إيه لا ومش هينفع مش هينفع والدتي وبتاع ومش عايز امي تعرف. قلت له يا سيدي والله انا مش هاخد منك فلوس. راح قايل لي لا هي اصلا شقتي وانا ما احبش ان حد يعملها لي يعني كده يتجب عليا. رحت قلت له خلاص ماشي، طب انت ايه اللي يرضيك؟ راح قايل لي مش عارف. طب ايه رايك لما تخلصي شغل عند امي تطلعي وتشتغلي في الشقه، يكش تخلصيها الصبح وتنزلي الصبح على اساس ان انتي لسه جايه. قلت له اه بس ساعتها امك لو عرفت وعرفت ان انا كنت بايته عندك هتبقى مصيبه. راح قايل لي طب لا اله الا الله، وهي بس هتعرف منين ومين اللي هيقول لها اذا كان انا وانتي وخلاص. قلت له خلاص على العموم ماشي، انا هطلع وهعملها لك، وهي اصلا كمان الحاجه بتنام بدري فهنخلصه ان شاء الله على طول. راح قايل لي تمام ماشي زي ما انتي ايه بتقولي. قلت له بس انا بقى في اليوم ده هحتاج ان انا اعمل اكل لجوزي وهفهمه بقى ان انا ايه هبات في الشغل، ولازم اكون معرفاه، لازم اعمل له اكل واظبط له كل حاجته وبتاع، وان انا ورايا شغل كتير وهتاخر في الشغل فهضطر ان انا بات. المهم طبعا هو قال لي ماشي وخلاص وشوفي دنيتك وشوفي هتعملي ايه والكلام دوت، وانا ايه
وانا معاكي. المهم طبعا رحت وعرفت جوزي وقلت له بص انا هبات بره علشان خاطر الحاجة اللي انا شغالة عندها حاجات كتير، وانا يا اخويا لازم هخلص عندها شوية الحاجات اللي انا بعملهم دولت، فمعلش انا هتأخر ومش هعرف اخلص قبل الساعة 1 2، فانا هضطر ان انا بات عندها وتاني يوم ان شاء الله هبقى اجي. المهم راح جوزي راح قايل لي طيب ماشي خلاص يا حبيبتي، ربنا معاكي وبتاع، وخدي بعضك وروحي. تاني يوم خدت بعضي الصبح طبعا ورحت عادي عند الحاجة، نضفت لها الشقة وروقت الدنيا ودخلت علشان اعمل الغدا. وانا يا جماعة واقفة كده وبعمل الاكل وواقفة قدام البوتاجاز، وبيني وبينكم يعني عاطية ظهري للباب بتاع المطبخ. المهم في مرة كده بلتفت لقيت ابنها واقف وعمال يتفرج عليا يا جماعة وانا واقفة. رحت بصله كده قلت له ايه خضتني ليه واقف كده؟ راح قايل لي ايه انا واقف والله ومرضتش اتكلم ولا اعمل صوت علشان خاطر ايه ما تقوليليش خضتني. قلت له لا والله انت فعلا باللي انت عملته ده خضتني. المهم راح قايل لي ايه طب يا ستي معلش حقك عليا. طبعا بقى يا جماعه انا عايزه اقول لكم ان احنا بقينا اصحاب، يعني انا وهو بقينا في سن كاننا اتنين في نفس السن، يعني انتوا فاهمين. طبعا انا في الاربعينات وهو في العشرينات، ففي طبعا سن كبير ما بيننا. المهم مش هكذب عليكم لقيته راح قايل لي اصل انتي ما شاء الله عليكي حلوه قوي، وبصراحه حاجه انا مستغرب لها جامد قوي، هو انتي ازاي اصلا عندك 40 سنه؟ انتي بالكتير اللي يشوفك، انتي والله العظيم بالكتير اللي يشوفك يقول عندك 30 سنه 29 سنه. المهم بصيت له كده وقلت له يا اخويا يا اخويا الله يكرمك الله يكبر بخاطرك، مش قادره اقول لك ايه والله العظيم فرحتني والله فرحتني. راح قايل لي والله العظيم انا كمان مش بهزر، هو انت ليه ما انتش مصدقاني؟ قلت له والله بس يلا الحمد لله. راح قايل لي طب بقول لك ايه انت بقى تعملي الشقه بتاعتي امتى؟ قلت له النهارده ان شاء الله، اول ما هخلص هنا ووالدتك تنام هاخد بعضي على طول وهطلع اعملها لك، بس في حاجه بقى احنا ما اتفقناش على السعر. المهم راح رد عليا وراح قايل لي يا ستي من عيوني حاضر، اللي انت عايزاه والله العظيم انا هديهولك ومفيش حاجه خالص خالص هستخسرها فيكي يعني. قلت له طيب ماشي خلاص لما نشوف. المهم خلصت طبعا يومي وزي ما انتوا عارفين وخلصت الحاجه بتاعت الحاجه، والساعه كانت بقت 8 كده. المهم طبعا يا جماعه زي ما بقول لكم بقى كانت خلاص الساعه جت 8 وخلاص بقى، وخدت بعضي وطلعت، وبدل ما على اساس بقى ان انا هطلع بقى هخرج بقى بره باب العماره وامشي اروح، رحت واخده بعضي وطالعه على فوق. طبعا كان ابنها واقف مستنيني على باب الشقه فوق وفتح الباب وكده. المهم خدت بعضي ودخلت وراح داخل هو كمان ورحنا قافلين الباب. لقيته بيقول لي ايه بصي يا ستي اقعدي بقى وارتاحي لك شويه، انت شغاله طول النهار تحت فارتاحي لك شويه، وعلى العموم انا مش مستعجل خالص على الشقه، على مهلك كده خلصيها في يوم خلصيها في 2 في 3، انا مش مستعجل عليها خالص. قلت له طب امال انت ان شاء الله كده وانا شغاله هتبقى فين؟ راح باصص لي كده وراح مندهش وراح قايل لي يعني ايه هبقى فين؟ قلت له يعني انت هتبقى فين؟ عايزه اعرف عشان انا بصراحه ما بعرفش اشتغل بالهدوم بتاعه الخروج، بحب ابقى براحتي وعايزه اشتغل براحتي، فلازم انت تكون قاعد في حته. المهم راح قايل لي ايه يا ستي اقلعي وما تتكسفيش والله العظيم، انا لا هبصلك ولا يعني ما تتكسفيش مني، يعني ما تبقيش مكسوفه، احنا خلاص بقينا اصحاب وبتاع واخدنا على بعض وبتاع والكلام ده، وعلى العموم انا يا ستي هروح اقعد في اي اوضه من اللي جوه لحد انتي ما تخلصي. قلت له طيب ماشي خلاص. المهم بالفعل خد بعضه ودخل قعد في اوضه، وانا بعديها كده بنص ساعه رحت قايمه مغيره ولبست جلابيه من اللي هم انا بشتغل بيهم في البيت العاديين دول، وبقيت عمالة اشتغل وكده وهو كان قاعد في أوضة. بعد شوية لقيته خرج. الله ايه يا عم انت اللي طلعك من الأوضة؟ احنا ما اتفقناش على الكلام ده. راح قايل لي معلش والله ما تزعليش بس انا بالفعل ما بعرفش اقعد في أوضة كتير. قلت له طب وبعدين ما انا كده برضو مش هعرف اشتغل. راح قايل لي معلش اشتغلي وانا والله مش هبهدلك حاجة. قلت له طيب ماشي خلاص. عايزة اقول لكم يا جماعة بالفعل انا شغالة وعمالة اشتغل وعمالة يعني اعمل واخلي واسوي، بس ملاحظة او حاسة ان عينيه ما نزلتش من عليا، عمال يبص وكل لما ابص ناحيته الاقيه عمال يبص. المهم لقيته مرة واحدة راح قايم واقف
وراح واخد بعضه وجاي ناحية الباب كده اللي هو هينزل. فبقول له خير انت رايح فين؟ راح قال لي لا مفيش حاجة، انا نازل هشتري حاجة وهاجي. قلت له طيب خير في حاجة يعني؟ انت كويس؟ زي ما بقول لكم يا جماعة، راح واخد بعضه وراح نازل. هوب شوية ولقيته طالع في ايده شنطة كده، كيس يعني مليان حاجات. فبقول له ايه اللي معاك ده؟ ببص يا جماعة لقيته ما شاء الله مطلع من الكيس خيرات ربنا، بيبسي وشوكولاتة وحاجات حلوة، حاجات كتير كتير بالهبل. فبقول له ايه يا ابني اللي انت جايبه ده كله؟ ايه الحاجات اللي انت جايبها دي كلها؟ راح قايل لي راح قايل لي بقول لك ايه، مفيش حاجة تغلى عليكي. قلت له ربنا يخليك يا رب. راح قايل لي خلاص بقى سيبك بقى من الشغل واقعدي ارتاحي شوية. كنا في الوقت ده كانت حوالي الساعة بقت 11. تمام. فرحت قلت له طيب بس هرتاح شوية صغيرين. راح قايل لي وبعدين ارتاحي حبة، وبعد ما ترتاحي سيبك بقى من الريسبشن ده خالص وتعالي اعملي لي اوضه النوم بتاعتي، عشان مش هكذب عليكي دي اكتر حته انا بقعد فيها. المهم قلت له طيب ماشي حاضر. قعدت شويه وشربت حاجه ساقعه وكلت حاجه حلوه مش عارف ايه، وبعدين رحت واخده بعضي وداخله على اوضه النوم بتاعته. مزبله يا جماعه، عارفين يعني ايه مزبله؟ دخلت مزبله. المهم لقيته بيقول لي ايه، والنبي انا عايزك تجيبي لي الشنطه اللي على الدولاب دي، علشان خاطر الشنطه ديت فيها حاجات وانا عايزها ضروري، بس حاولي ان انتي تمدي ايدك بالراحه وان انتي تنزليها بالراحه، لان فيها حاجات يعني ايه اخاف عليها قوي. طبعا انا بيني وبينكم انا فرحت، انا قلت يمكن فيها حاجه وهيديني منها مثلا ولا حاجه. المهم جه اول ما ابتديت ان انا ارفع ايديا واشب للشنطه، لقيته ايه، حسيت منه كده يا جماعه ان هو قريب مني قوي، يعني حسيت ان هو قريب. فالمهم انا رافعه طبعا ايديا كده وبحاول ان انا اجيب الشنطه، لقيته عامل نفسه ان هو ايه، بيحاول ان هو يعني زي يشني كده عشان اطول الشنطه. المهم رحت ملفوفه ورحت متضيره، قلت له بقول لك ايه، احنا متفقناش على الكلام ده، انا طالعه هنا علشان انضف الشقه واخد بعضي وانزل. راح قايل لي طب ما نتفق. قلت له نتفق على ايه؟ هو انت عايز ايه؟ راح قايل لي مش عايز حاجه والله، انتي بتقولي طالعه تنضفي الشقه وانا بصراحه كنت طالع معاكي عادي، بس بصراحه مش هكذب عليكي انا اصلا كنت معجب بيكي، ولما قعدنا واتكلمنا شويه اعجبت بيكي اكتر، وبصراحه انا معجب بيكي من اول يوم انت جيتي واشتغلتي عندنا هنا. رحت قلت له بقول لك ايه، الله يبارك لك سيبني في حالي، وعيب اللي انت بتعمله ده، انا ست محترمه وبحب جوزي، عايزه اقول لك ان انا من ساعه ما اتجوزت مفيش حد لمسني غير جوزي. راح قايل لي طب وانا هقول لك على حاجه، اعتبريني جوزك. قلت له انت عبيط ولا إيه؟ انت بتهزر ولا ايه؟ انا همشي خلاص خلاص كده، بص انا همشي وارجوك بقى انا مش بحب الكلام ده. المهم يا جماعه، فزي ما بقول لكم بعد ما قلت له بقى ان انا همشي، راح قايل لي خلاص عايزه تمشي امشي، وانا والله العظيم بكره الصبح اول الحاجه ما هتصحى هقول لها ان انت كنت عندي في الشقه. قلت له يعني كده يعني انا غلطانه ان انا سمعت كلامك؟ انت عايز تقطع عيشي بعد ما صدقت ان حد يعاملني كويس؟ راح قايل لي ما انت مش عايزه تعملي اللي انا عايزه. قلت له طب انت عايز ايه؟ راح قايل لي من الاخر انا بحبك ومعجب بيكي وعايزك. رحت قلت له بص انا هقول لك على حاجه، الموضوع ده صعب جدا والموضوع ده مش بالعافيه، وبعدين مش هكذب عليك انت اصغر مني بكتير، وبعدين انت لسه صغير على الكلام ده. لقيته يا جماعه راح ضحك ضحكه غريبه الشكل، وراح قايل لي طب ما تيجي نشوف الصغير ده هيوريكي وهيعمل فيكي ايه. المهم جيت قلت له ما يصحش الكلام ده، ما يصحش، بلاش تقطع عيش. راح قايل لي والله لازم نجرب. المهم بيني وبينكم انا طبعا قلت ايه خلاص انا هسكت وامري الى الله وهسيبه يعمل اللي هو عايزه، وساعة ما النهار يطلع والله العظيم ما هطلع عند الواد ده تاني وهقطع كلام معاه والكلام دوت يعني. المهم يا جماعة